السلام مزيان، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا صبحتوا بصحة جيدة يا ربي. اغلى واحلى تحية لكم كاملين، كنموتوا عليكم كاملين بدون استثناء. ضروري بنتكم خديجة ما كتبغيش تهضر عليكم. كما كتشوفوا فيديو جديد، نهار جديد. سمحوا لي الا غبرت هاد الايام، وشكرا لكاع صحاباتي والمشاهدين الزوينين اللي عيطوا لي وسولوا فيا. اليوم جات عندي صحيبتي هي وماماها، مرحبا بهم، مرحبا بك صحيبتي. بارك الله فيك. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا الدعوة مع اختي خديجة بالشفاء، راكم كيف ما كتشوفوها يعني جاتها يعني هاد المرضى. ايوا راكم عارفين يعني المؤمن مصاب ما عندها ما دير، ونيت فرصة شحال ما شفناها وجات هاد الفرصه، صافي جيت انا والوالده، قلت لها يلاه نمشيو نشوفوها، وهادشي اللي كاين. وكنتمناو ليها يعني الشفاء، والله يسهل عليهم والله يدير لهم شي تاويل ديال الخير، هادشي اللي غنطلبوا ليهم. وكنتمنىكم يعني تكثروا معاها يعني الدعاء يعني في الكومونتيرات، وكنتمنى منكم تزيدوا تشجعوها يعني في القناة ديالها. راكم كيف ما كتشوفوا وهادشي اللي كاين، هادشي اللي كطلب منكم، يعني كطلب منكم يعني غير المزيد من الدعم في القناة ديالها، والله يحفظكم وشكرا لكم. اهم حاجة صحيبتي، الناس زوينين كيسولوا فينا وكيجيو عندنا، الله يكبر بكم كاملين. نهار كبير هذا صحيبتي. هذاك الشيء اللي كاين. شرفاتني حق الله العظيم. الدنيا هانيه. هذاك الشيء اللي كاين. الله يشافيها يا ربي. امين. حتى الله يشافي لك الوالد ديالك ويشافي لك الوالدة حتى هي، والله يحفظهم لك يا ربي. الله يشافي الجميع كل مبتلى كما كتشوفوا. ايوا هانتوما كيف ما كتشوفوا البريريت ديالها تاهي كبرت بينا، الله يكبر بها. ايوا هانتوما كيف ما كتشوفوا يعني راه كيف ما كتشارك معاكم دائما يعني كاسكروط ديالهم يعني المتواضع، راه شاركته معاكم، راكم كيف ما كتشوفوا. والله يكبر هذاك الشيء اللي كاين، الله يكبر بها. وسمحوا لنا الا طولنا عليكم في الفيديو، وهادشي اللي كاين، وهي غتكمل معاكم. الله يكبر بكم. ودابا ان شاء الله هي عنده بحال دابا ابتسام غتكون كاينه اتاي ونديرو ال goûter مع بعضياتنا ونشوفو معاها. الله يوفقكم لينا ويبقاو معنا ان شاء الله وراء goûter يا ربي. نتوما كما كتشوفوا هو جا عندي طريق بعد ما مشات مع عندي صاحبتي وماماها، كنا غنكملوا الفيديو للاسف طريق. السلام خوتي المشاهدين كبيرين بخير، صحتكم ولاباس، كنبغيكم كنحبكم من طنجة البوره وجا اليوم من الخارج. احلى تحية خوتي وحبابي من داخل المغرب وخارجه، كنبغيكم بزاف وتحياتي لكم عند خوكم طارق الكارديان. كما كتشوفوا كنا باغيين نكملوا la vidéo ديالنا. يلا سمعنا خبر محزن. محزن. الله يرحمها والسعة على ضائقة القبور، وتعازينا الحارة لجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. الله يوليها برحمة الله. آمين. لطيفة. رحمة من عند الله سبحانه وتعالى. اللهم اجعل قبرها من روضا من رياض الجنة، ولا تجعله يا ربي حفرا من حفر النار يا رب. اللهم آمين. وترحم جميع المسلمين ديالنا. الله يرحمها، الله يرحمها ويوسع عليها. شي طريق الدوام لله. الأسرة الملكية كاملة. الله يرحمها والله يوسع عليها. وكما كتشوفوا خوتي حنايا المصاب جلال والديم الله سبحانه وتعالى، وهادشي اللي غادي نقولوا بحق الله يثبت هذا السؤال حق يا لاله لطيفة. لطيفة. المرحومة مسكينة. المرحومة. الله يرحمها مسكينة. كتبقى راه أم المغاربة راه أم كاملة. المغاربة كاملة. والله يرحمها والله يرحمها يا ربي يا الله يعطي الصبر لوليداتها يا الله رب. يعطي الصبر لوليداتها يا ربي يا ربي. وتحياتي لكم خوتي المغاربة، ورفعوا الكفوف ديالكم، الدعاء الدعاء ثم الدعاء الميت. الله يرحمه الله يرحمها الله يرحمها الله يرحمها. الله يرحم. وحتى لهنا غنقول لكم خوتنا، سالا la vidéo ديالنا، على امل التقاء بكم فيديو جديد، vlog جديد مع خوكم طارق الكارديان. احلى تحية، نبغيكم. السلام عليكم والله يكبر بكم يا رب.